السلام عليكم. سميتي عمر بلافريج، نائب برلماني عن فدرالية اليسار الديمقراطي هنا بمدينة الرباط. مرحبا بكم في بودكاست 34. اللي عجبو هذا البودكاست يبارطاجي يوتيوب، فيسبوك، واتساب، فين ما بغيتي. هذا دعم حقيقي المهمة اللي كنحاول نقوم بها. هذا الأسبوع كان عندنا عامر بزاف في لجنة المالية وبصفة عامة كنواب الأمة، حيث قانون المالية، مشروع قانون المالية كيتناقش حاليا. ها هو البرنامج اللي كان عندنا هذا الاسبوع. يبان لكم كان عندنا حصات طويله، زعما الصباح عشيه حتى بالليل يوميا حتى الاربع، باش نكملوا النقاش ماده بماده في قانون الماليه. تكلمت لكم على قانون الماليه بصفه عامه، ولكن النقاش ماده بماده باش التفسيرات كنطلبوا تفسيرات. ومن بعد زنا هيبان لكم ها هو الطابلو الثاني، القطاعات. كل لجنه كتمشي للقطاع ديالها، وحنا القطاع ديالنا ديال الماليه كاين وزاره الماليه، ولكن كاين مندوبيه الساميه للتخطيط، كاين البلاط الملكي، كاين وزارات اخرى. فهذه كل هذه مناسبه كتلقى وزير وكتناقش معاه، كطرح ليه اسئله باش يجاوبك على تفسيرات حول القانون الماليه وكيفاش دايره الميزانيه الجديده. لان يمكن لي نقول لكم هي ما جميع الاسئله كنطرحها باش نفهم. انا كنعتبر بان الدور ديالي كنائب برلماني اللي كنوب على المواطنين، دوري ومهمتي هي نطرح الاسئله، ما نسكت على حتى شي حاجه. هذه من جهه. من بعد دوك دابا كملنا حتى اليوم الجمعه في العشيه، عاد كملنا يلا هذا النقاش التفصيلي. ودابا مطلوبين نحطوا مقترحات التعديلات ديالنا على قانون الماليه. فانا وجدناهم حنايا كما وجدناهم العام اللي فات. تعطى واحد الاجل حتى نهار الاثنين في الصباح هذا نحطهم. دوك كانت عندنا الاسبوع عامر بزاف. هذا الاسبوع عامر بزاف اللي ما خلانيش نقوم بادوار اخرى كنائب برلماني وكمناضل، مثلا طرح اسئله كتابيه ولا طرح مساءله الحكومه. وكذلك الجانب النضالي ما شاركتش مع الاسف وقفات احتجاجيه لمطالبه اطلاق سراح معتقلين دابا ديال الحزب الاشتراكي الموحد. هي كاتبه لكم تصويره وحده في الصخيرات، كاتب الفرع ديال الصخيرات، وبصفه عامه المعتقلين السياسيين ديال الريف. ولكن التضامن شامل بالنسبه لي، عبرت عليه مرارا في البرلمان وخارج البرلمان. فالتعديلات هنجي البودكاست الجاي هنحاول نقدم لكم جميع التعديلات اللي هنقترحوها نحطوها نهار الاثنين. اليوم بغيت نتكلم لكم على تعديل واحد اللي حيتخلق الجدل شويه في الصحافه المغربيه، هو حول مقترح تعديل ديال الضريبه على الارث. تقولوا لي دابا، وهذا هو النقاش، كيقولوا ما كايناش ضريبه على الارث في المغرب وداكشي ما كايناش، تعدلوا فيها ما كايناش بعد اصلا. كنقول لكم بان كاينه ضريبه على الارث. هذا سميتو، هذا هاي التصويره كاتبه لكم، سميتها المدونه العامه للضرائب. ففي المدونه للضرائب كاين في الماده 131 كاينه واحد الضريبه سميتها الاحصاء عن التركات. ملي كيتوفى شي واحد، هاد قبل ما يورثوا الورثه كيديروا الاحصاء مع العدول وكيمشيو كيخلصوا واحد الضريبه. هاد الضريبه فيها اليوم 1%. هذه ضريبه كاينه في مدونه الضرائب، هي ضريبه، ماشي ما تقوليش ماشي ضريبه. حنا اش كنقترحوا اقترحنا العام اللي فات وانا غنقترحوها، فعاود ما تبقى 1% للجميع. اولا نعفيو المنزل الرئيسي باش الفقراء ومن غير الفقراء الناس ما يبقاوش يضطروا يبيعوا داك المنزل الرئيسي، وكيكون واحد العلاقه نقولوا حميميه مع داك المنزل. دوك هادشي نعفيو الجميع وبصفه خاصه الفقراء. ولكن من غير هذاك المنزل الرئيسي تكون ضريبه تصاعديه 1%. هذا هو المقترح، هو كيبان لكم 1% حتى 100,000 درهم، 5% بين 100,000 درهم ومليون درهم، هي مليون درهم. من مليون درهم المليار سنتيم، 10 مليون 10%. وحنا طالعين. هذه علاش دايرينها؟ باش هذا جميع الدول المتقدمه لا اقتصاديا لا اجتماعيا دايرين هذه الضريبه على الارث من اجل التضامن بين الاجيال. هذه من جهه. ثانيا، وهاجي في التفسير ديال التعديل ديالنا، ماشي ضريبه من اجل ضريبه، حنا ضريبه بغيناها كل ضريبه باش الناس يعرفوا فين هيمشي داك الفلوس. وانا عارف بان كاين اغنياء في المغرب مستعدين يديو ولا قلنا لهم فين غادي داك الفلوس. حنا كنقترحوا يمشي هذه الفلوس في النهوض بالتعليم، وبصفه خاصه هذه الضريبه حنا دايرين مقترح النقل المدرسي. ها هي كاتبه لكم، ها هو النقل المدرسي كيداير في المغرب، ها حنا كيفاش بغيناه. فبهذه الضريبه، هذا المقترح اللي دايرين، يمكن لنا نمكنوا 3 المليون ديال الاطفال في العالم القروي بصفه خاصه يتنقلوا بواحد الطريقه اللي تكون ملائمه، زعما تكونوا في واحد المستوى باش حتى هما يقراو ويكون عندهم مستقبل. هادشي اللي كنتمناو المستقبل.
اخيرا كنقول لكم كل اسبوع كنقرا شي حاجه. هذا الاسبوع ما نكذبش عليكم ما قريت والو، عندي جوج الكتب خصني نقراها، واحد هداتو لي واحد الصديقه ليلى مي فيلوزوف ديال ادغار موغان، وواحد عند محمد براده يلاه شريته موت مختلف، عاد نقراهم عاد نتكلم في هذا الموضوع. ولكن كنتصنت على موسيقى، ها هي موسيقى يمكن في هذا الشيء اللي واقع بالنسبه لي انا في الدور ديالي كبرلماني عندي رولينغ ستونز you cannot always get what you want. شكرا على المتابعه والى اللقاء الاسبوع المقبل ان شاء الله. You can't always get what you want, but if you try sometimes, well, you might find